بالصحة والراحة الشفنجة فاطمة الزهراء. الله يعطيك الصحة يا يوسف. كي جاك الشفنجة هلا؟ زوين. آه. بنين بزاف. انت سوسو عجبك؟ انت وصل باقي سخون بعدا. عجب، جدا جري حيتاش دابا خفتي ليه برد، عرفتي؟ دروك الا بغينا الشفنج ولا تنصافروا عليه، ماشي بحال ديك الساعة كلها حومه تبارك الله، ديك الساعة كنا نلقاو فيها مول الشفنج. تيكون فيها مول ولكن الشفنج. الصراحة دروك زوين، ما شربش الزيت وزوين، عرفتي، مع العسل. واه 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 واه، فكرتيني في ايامات زمان. كنا انا وسيدي تنجيبو الشفنج ياك، انا الوحيد اللي تندير فيه السكر من الفوق. وانا طبعا كنت ناكل فيه العسل ولا السكر، المهم تعجبني بالعسل. وكاين واحد السيد تيدير لينا فوقو العسل من الفوق. هو هذا الملح دابا كتطلب الشكلاط وال confiture والعسل، ما يديروش حاجة ياكلها به، ولكن صراحة الشفنج واعر باقي سخون.